donner la condition d'existence. La condition d'existence, toujours on détermine la relation entre le rayon CL- et le rayon NA+. يعني غادي ندرسو في الحالة ديال امتى كيتحقق لنا لو كونتاكت امتى ما كيتحققش لنا لو كونتاكت. Voilà la première cas. Voilà غادي ناخذ الايون ديال CL- مع الايون ديال Na+, c'est-à-dire anion cation. D'accord, anion. Voilà anion cation. Voilà غادي نحسب هاد لا ديستانس شحال كتساوي. داكوغ هاد لا ديستانس ديال انيون كاتيون شحال كتساوي راه ديجا حسبناها في هاد لا كيسيون 3. دونك لا ديستانس ايغال كوا ايغال ا ديفيزي بار 2. وقلنا كذلك لا ديستانس دي شحال كتساوي لو غايون لا سوم ديال لي غايون ار بلس زائد لو غايون ار موان. داكوغ دونك ار بلس ار موان. داكوغ فوالا دونك هادي لا بروميير كا. لا دوزيام cas. Voilà donc un deuxième cas. Voilà غادي ندرس في الحاله ملي ما كيتحققش لينا لو كونتاكت c'est-à-dire غادي ندرس انيون مع الانيون. فوالا دونك يعني انيون. فوالا دونك بينا نحسبوا هاد لا ديستانس. داكوغ بينا نحسبوا هاد لا ديستانس شحال كتساوي. دونك غادي نستعمل بيثاغور. داكوغ فوالا غادي يكون عندي هاد لو تريونغل فيت اتونسيون غادي يكون عندي هاد لو تريونغل مزيان. دونك لاغيت ديال هذا راه كيساوي ا. داكوغ عندنا هنايا لاغيت ديال ا عندنا هاد لاغيت كيساوي ا مي خصنا نحسبوا هاد لا ديستانس. فوالا عندنا مثلا غادي نسميها فوالا غادي نسميها مثلا اكس. داكوغ فوالا اكس او كاري ايغال كوا ايغال ا او كاري بلس ا او كاري. فوالا x au carré égale quoi? Égale 2a au carré. Alors x égale quoi? Égale à la racine 2. Voilà, donc la distance شحال كتساوي a la racine 2. مي شحال كتساوي هاد x؟ هاد x كذلك راه كيساوي فيت اتونسيون عندنا هنايا شحال من ايون؟ عندنا هنايا 3 ديال الايونات. داكوغ عندنا هنايا 3 ديال الايون. Voilà اللي هما CL-. D'accord. Voilà donc هاد 3 ديال لي زيون راه هما هادو. سي تري بيان. فوالا عندنا هنايا R- لو غايون. فوالا وغاردي بيان قلنا هاد لا ديستونس شحال كتساوي. وغاردي بيان هاد لا ديستونس شحال كتساوي راه ديجا حددنا قلنا a la racine 2. a la racine 2 سي تري بيان. فوالا في هذه الحاله راه ما كيتحققش لينا لو كونتاكت. علاش ما كيتحققش لينا لو كونتاكت؟ لانه تو سامبلومون عندنا جوج ديال فوالا عندنا جوج ديال لي زيون اللي عندهم نفس الشحنه. ملي كيكون عندنا جوج ديال الشحن يعني جوج ديال لي زيون كيكون عندهم يعني نفس الشحن ما كيتحققش لينا يعني لا غرافيتاسيون. في هذه الحاله كنقول عندنا لو برينسيپ يعني لا ريبيلساسيون. داكوغ يعني التنافر. Voilà, maintenant a la racine 2, voilà, supérieur E égale, voilà, a la racine 2 supérieur E égale à 4R. Voilà, donc regardez bien, donc on a la première le rayon, la deuxième, la troisième et quatrième rayon. Voilà, donc خصنا نحددوا هاد لو بارامتر A. هاد لو بارامتر A غادي نجبدوه انطلاقا من la première cas, d'accord? Voilà, le paramètre A égale quoi? Égale à 2 factoriel le rayon R plus le rayon R-. C'est très bien. Voilà, غادي نعوض هاد le paramètre A بهاد la valeur. D'accord? Voilà, alors 2 la racine 2 factoriel R plus R- supérieur E égale à 4R-. C'est très bien. دونك غادي نحيد فوالا غادي نزول هنا جوج مع جوج. فوالا غادي تبقى لنا لا راسين دو فاكتوريال ار بلس ار موان سيبيريور ا دو لا راسين. فوالا دونك يعني دو فوا ار موان. سي تري بيان. دونك هاد لا راسين دو غادي نجيبها لهاد الطرف وهاد ار موان غادي نجيبها لهنايا. مزيان غتكون عندنا ار بلس ار موان divisé par R- supérieur E égale à quoi? E égale à 2 divisé par la racine 2. Voilà, regardez bien, on a juge à la racine 2,
toujours juge à la racine 2 égale quoi? Égale à 2 fois la racine 2 divisé par 2. On va simplifier un juge mais un juge. On va la racine 2. D'accord? Donc on a la racine 2. Voilà, donc la racine 2. كذلك هنايا r plus زائد r moins divisé par r moins راه كتساوي r plus على r moins plus 1. Donc r plus divisé par r moins plus 1. D'accord? هاد le plus 1 غادي نجيبها لهنايا. Voilà. Donc غادي يكون عندنا supérieur égal à la racine 2 moins 1. Voilà. Donc ما عنديش هنا plusieurs ديال l'espace داكشي علاش كنحاول نختصر لو كالكول. مزيان. Voilà, donc il a la valeur r plus divisé par r moins supérieur ou égal 0,414. Voilà, donc c'est pour facile à 414. Bien. Alors, voilà, la condition d'existence. Voilà, la condition d'existence égale quoi? Voilà, donc r plus divisé par r moins. Voilà, voilà, la valeur. Voilà, donc la valeur voilà, donc le rayon r plus à la r moins. Donc c'est facile à 414. Voilà, donc c'est facile à 414. Voilà, باش يتحقق لنا la stabilité. D'accord, باش يتحقق لنا la stabilité toujours. هاد لو غايون داكوغ هاد لو غايون ديال ار بلس على ار موان كيكون محصور ما بين فوالا دونك يعني ما بين 0.414 وما بين 0. فوالا 732 داكوغ دونك توجور باش يتحقق لينا لا ستابيليتي دو لا ستركتور ان ا سي ال توجور لو غايون ار بلس على ار موان كتكون محصور ما بين 0.414 0,732. D'accord? Voilà, par exemple, il a la valeur 0,50. D'accord? Maintenant, il a 0,5. Maintenant, il a le rayon R plus à la R moins. Ou tu l'as maintenant 0,50. Bien. Donc voilà. Donc il a le calcul. Tu l'as 0,50. Donc 0.50 راه صغر قطعا من 0.732. فوالا وكبر اكبر من او يساوي 0.414. مزيان. دونك في هذه الحاله راه كتحقق لنا لا ستابيليتي. دونك هذا غير اكزومبل. 8 donner la projection de plan x ou y de la structure NaCl. دونك ركزوا معايا مزيان في هذا لا كيسيون لانه مهم ولا ماجوريتي ديال لي زيتيديون كيتلاقاو مشاكل سيرتو في هذا لا كيسيون. فوالا ركزوا معايا مزيان. دونك غادي ناخذ هذا هو لوريجين. داكوغ غيكون عندي لاكس هو هذا لاكس اكس لاكس y افيك لاكس زد. سي تري بيان. فوالا وغادي ناخذ هذا لو بلان. فوالا دونك ركزوا معايا مزيان. فوالا غادي ناخذ هذا لو بلان. فوالا هذا هو لاكس اكس. فوالا هذا هو لاكس y. سي تري بيان. Regardez bien, عندنا شحال من لي زيون ديال سي ال موان. دونك regardez bien, donc les ions Cl-, donc on a 1, 2, 3, 4 plus le centre. Voilà, donc on a 1, voilà, 2, 3, 4 plus le centre. C'est très bien. Mais regardez bien, هذا الايون اللي هو Cl- غادي نعمل ليها لا بروجيكسيون على هذا الايون، وكذلك هذا الايون غادي نعمل ليه لا بروجيكسيون على هذا الايون. فوالا يعني غادي يكون عنده جوج ديال لي فالور. فوالا وكذلك هذا الايون اللي هو Cl- غادي نعمل ليها لا بروجيكسيون على هذا الايون. داكوغ وغادي يكون عنده جوج ديال لي فالور. فوالا دونك غادي يكون عنده جوج ديال لي فالور. فوالا regardez bien كذلك هذا الايون غادي نعمل لها لا بروجيكسيون على هذا الايون غادي يكون عنده جوج ديال لي فالور. داكوغ فوالا كنحاول نبسط باش كلشي يفهم مزيان.
هاد الايون كذلك غادي نعملها لا بروجيكسيون على هاد الايون غادي يجيو عندنا جوج ديال لي فالور داكوغ فوالا كذلك هاد الايون فوالا اللي هو سي ال موان غادي نعملها لا بروجيكسيون على هاد الايون غادي يكون عندنا هنايا جوج ديال لي فالور فوالا دروكا غادي نحددوا هاد لي فالور شحال كيساويو مزيان دونك ركزوا معايا مزيان عندنا في الاول عندنا هنايا شحال من ايون عندنا جوج اللي هما دونك ها واحد ها جوج مزيان سي تري بيان دونك هاد الايون اللي هو سي ال موان هاد الايون اللي هو سي ال موان عندنا في لوريجين وهاد الايون اللي هو كاين في لاكس زد راه كاين عندنا 0 1 مزيان دونك 0 1 دونك 0 1 فوالا دونك 0 1 سي تري بيان دابا غادي نمشيو لهاد الايون اللي هو هذا فوالا هاد الايون غادي نعمل لها لا بروجيكسيون على لاكس توجور لاكس لا ريفيرونسي اللي هو لاكس المارجي اللي هو لاكس او زد قلنا هاد الايون غادي نعمل لها لا بروجيكسيون على لاكس زد اللي هو 0 وهاد الايون غادي نعمل لها لا بروجيكسيون على لاكس زد اللي هو 1 كذلك فوالا بالنسبه لهاد الايون غادي نعمل لها لا بروجيكسيون على هاد لوريجين وكذلك هادي غادي نعمل لها لا بروجيكسيون دونك غتعطينا هنايا 0 1 مزيان وكذلك هادي غادي نعمل لها لا بروجيكسيون 0 1 نفس الشيء فوالا دونك هادي هي لا ميثود نمشيو دروكا غوغاردي بيان غادي نمشيو دابا لهاد الايونات اللي هما ان ا بلس مزيان غادي نمشيو لهاد الايونات اللي هما ان ا بلس عندنا 4 ديال الايونات فوالا دونك لا بروميير لا دوزيام la troisième et quatrième. Voilà, regardez bien. Donc, on a un seul aïon, on a un juge. Donc, l'aïon, on va faire la projection à l'aïon. On va dire qu'on a un juge de l'aïon. D'accord? كذلك هذا الايون اللي هو هذا مزيان دونك هذا الايون اللي هو هذا غادي نعملها لا بروجيكسيون داكوغ هذا الايون غادي نعملها لا بروجيكسيون غادي يكون عندي كذلك هنايا اش غيكون عندنا جوج ديال لي فالور مزيان وما هادو كذلك هذا الايون هو هذا غادي نعمل لها لا بروجيكسيون على هذا الايون غيكونوا عندنا كذلك جوج يعني دو فالور داكوغ كذلك هذا الايون اللي هو ان ا بلس فوالا دونك هو هذا وغادي نعمل لها هذا الايون اللي هو ان ا بلس غادي نعمل ليه لا بروجيكسيون على هذا الايون داكوغ وغادي يكون عندنا كذلك جوج ديال لي فالور فوالا دابا غادي نحددوا هاد لي فالور داكوغ ركزوا معايا مزيان قلنا هذا هو لاكس اكس لاكس ايكغيك لاكس زد توجور اون فيكس فوالا هاد الايون غادي نعمل لها لا بروجيكسيون على لاكس على هاد لوريجين شحال غادي يعطينا راه يعطينا 0 فوالا دونك هو هذا مزيان وهذا الايون الى عملت ليه لا بروجيكسيون على لاكس زد غادي يعطينا 1 داكوغ نفس الشيء بالنسبه لهذا الايون فوالا دونك هذا الايون الى عملنا ليه لا بروجيكسيون فوالا دونك روغاردي بيان دونك الى عملنا ليه لا بروجيكسيون غادي يعطينا 0 فوالا والى عملت ليه هذا لا بروجيكسيون راه غيعطينا 1 فوالا كذلك هذا غادي نعمل ليه لا بروجيكسيون فوالا روغاردي بيان هذا غادي نعمل ليه لا بروجيكسيون على هذا لوريجين غيعطينا 0 فوالا وهذا الايون اللي هو ان ا بلس غادي نعمل ليه لا بروجيكسيون على لاكس زد لا فالور 1 فوالا دونك باقي لينا هذا فوالا دونك كوم سا فوالا دونك فوالا دونك غادي نعمل لا بروجيكسيون فوالا دونك غادي نعمل لا بروجيكسيون على لاكس زد 0 لا بروجيكسيون على لاكس زد 1 0 1 فوالا مي فيت اتونسيون عندنا هنا واحد الايون مزيان عندنا هنايا واحد الايون اللي كاين في لو سونتر ديال هاد الكوبيك غادي نعمل ليها دونك هاد الايون قبل ما نعمل لا بروجيكسيون هاد الايون الا عملت لها الاسقاط على لاكس زد غتعطينا ان دومي مزيان هاد الايون الا عملت لها الاسقاط على الزد غتعطينا ان دومي فوالا ابخي غادي نعمل لها لا بروجيكسيون على هاد لو بلون اللي هو هذا دونك هاد لو بلون راه هو هذا مزيان وغادي بيان هاد الايون اللي هو ان ا بلس غادي نعمل لها الاسقاط غادي يجي فوق من هاد الايون اللي هو سي ال موان داكوغ عندنا الايون اللي هو ان ا بلس غادي نعمل لها لا بروجيكسيون على هاد البلون عندنا هنايا الايون اللي هو سي ال موان دونك غتجي فوق منا مزيان بلا فالور ان دومي الاسقاط على الزد
قلنا غادي تجي فوالا دونك غادي نتراسيها دونك كاين كوم سا فوالا لا فالور 1 دومي فوالا ايون اللي بلو كولور نوار اللي هو سي ال موان لي كوردوني قلنا هما 0 1 بالنسبه لو كولور اللي هو فير فوالا ان ا بلس بلا فالور 1 دومي فوالا ركزوا معايا مزيان لان هاد لابارتي راه مهمه بزاف فوالا نمشيو دابا غوغاردي بيان دونك بغيتكم تركزوا معايا مزيان في هاد النقطه عندنا هنايا شحال من ايون ديال ان ا بلس غوغاردي بيان عندنا 1 2 3 4 هاد لي 4 ديال الايون كاينين في لي ميليو ديال لي زاريت 1 دومي مزيان كاينين في لي ميليو ديال لي زاريت يعني في لاكس زيد 1 دومي فوالا دونك كاينين في لاكس زيد 1 دومي فوالا دونك كاينين في لاكس زيد راه واخا نعملها يعني الاسقاط راه غادي يجي توجور 1 دومي داكوغ يعني واخا نعملها لا بروجيكسيون راه توجور 1 دومي فوالا دونك عرفنا دابا شحال كيساوي هاد لي زيون اللي هما ان ا بلس 1 دومي مزيان غوغاردي بيان غادي نعمل لها لا بروجيكسيون شوف هاد الايون غادي نعمل لها لا بروجيكسيون على هاد الايون اللي هو سي ال موان يعني غادي يجي فوق من هذا مزيان ب 1 دومي فوالا غادي يجي فوق من هذا ب 1 دومي فوالا واحد على جوج كذلك هاد الايون اللي هو 1 دومي غادي نعمل ليه لا بروجيكسيون على هاد الايون اللي هو هذا غادي يجي فوق منه بلا فالور 1 دومي يعني واحد على جوج فوالا لان نهار ليكزامان راه هادشي اللي كيعطيك البروف دونك الا جاوبتي عليه مزيان راه غادي تجيب النقطه مزيانه اما الا غلطتي يعني وما فهمتيش راه ما غاديش تقدر تجاوب عليه مزيان دونك دابا راه شرحت لكم الطريقه وبواحد الطريقه اللي هي بسيطه باش كلشي يفهم ان شاء الله مزيان شوف دابا هاد الايون غوغاردي بيان هاد الايون اللي هو ان ا بلس غادي نعمل ليه لا بروجيكسيون على هاد الايون اللي هو سي ال موان دونك غادي يجي فوق منه 1 دومي بلا فالور 1 دومي فوالا دونك لا ديرنيير ايون ان ا بلس غادي نعمل ليه لا بروجيكسيون على هاد الايون اللي هو سي ال موان غادي يجينا في 1 دومي بلا فالور 1 دومي فوالا دونك هادو دابا يلاه حيدنا علينا هاد لي زيون ان ا بلس دابا غادي نمشيو ديال سي ال موان ديال سي ال موان فوالا هما هادو وغاردي بيان ديال سي ال موان راه هما هادو مزيان فوالا دونك هما هادو كذلك هادو غادي نعمل لهم لا بروجيكسيون داكوغ هاد الايون اللي هو سي ال موان دونك فوالا غاردي بيان الا عملت لها لا بروجيكسيون على لاكس زد غادي تجينا 1 دومي داكوغ كذلك هادي الا عملت لها لا بروجيكسيون على لاكس زد غادي تجينا 1 دومي فوالا وكذلك هادي الا عملت لها لا بروجيكسيون غادي تجينا 1 دومي في لاكس زد وكذلك هاد الايون الا عملنا ليه لا بروجيكسيون غادي يجينا 1 دومي فوالا دابا عرفنا شحال كيساوي هاد لي فالور ديال هاد الايونات مزيان سي تري بيان دونك غادي بيان فوالا هاد الايون غادي نعمل ليه لا بروجيكسيون على هاد الايون ديال ان ا بلس دونك هو هذا غادي يجي فوق منه غادي بيان دونك هاد الايون غادي يجي هاد الايون اللي هو سي ال موان غادي يجي فوق من الايون ديال ان ا بلس فوالا لا فالور 1 دومي واحد على جوج سي تري بيان كذلك هاد الايون غادي نعمل ليه لا بروجيكسيون على هاد الايون اللي هو ان ا بلس غادي يجي فوق منه فوالا بلا فالور 1 دومي كذلك هاد الايون سي ال موان غادي نعمل ليه لا بروجيكسيون على الايون ان ا بلس غادي يجي فوق منه بلا فالور 1 دومي فوالا بقى لينا لا ديرنيير ايون سي ال موان كذلك غادي نعمل ليه لا بروجيكسيون على الايون اللي هو ان ا بلس غادي يجي فوق منه بلا فالور 1 دومي فوالا وهكذا تنكون يعني انتهيت من هاد لا كيسيون اللي هو لا بروجيكسيون ديال لا ستركتور سي ان ا سي ال دونك فيه شويه ديال الخدمه راه شرحت لكم وبسطت لكم باش ان شاء الله